عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله وانتم كتابعوا في هذا الفيديو. بزاف ديال الناس كيسولوني شنو يمكننا نزرعوا في هذه الفترة ديال شهر 6. بالنسبة للاخوان، كما كتلاحظوا، يعني هذه كتكون الطريقة ديال هذه راه كتباع بالصندوق. كيجي الشاري يشري، كنبيعوا حنايا غير بالصندوق. الثمن ديال الصندوق حاليا كيتراوح ديالها 190 درهم حتى ل 100 درهم للصندوق. يعني هذا هو الثمن ديال الزراعة ديال courgette. بالنسبة للاخوان، بالنسبة للطريقة ديال الحرث، كنحرثوا عليها على هذا الشكل هذا، وغادي نوريكم حتى الدواء ديال بوبياض، يعني اللي معروف عند القرعة كتضرب هذا المرض هذا، نوريكم حتى الدواء ديالو. بالنسبة للحرث الاخوان، هذه عندها واحد 20 يوم وكنحرثوا عليها دابا حاليا ان شاء الله باش دوز واحد الفترة ديال 30 يوم. ديك الساعة كنحاولوا نجمعوا عليها عاود كنجمعوا عليها التراب باش القرعة كتحرك عليها وكتعطينا واحد الانتاج اللي هو زوين، يعني داك شحال ما عطيتيها ديال الماء كيكفيها. بالنسبة لل tonnage ديال زراعة القرعة، كتعطي حتى 32 طن في الهكتار الا خدمتيها مزيان. بالخصوص زراعة القرعة كتبغي الغبار. لاحظوا الاخوان، حنا كنستعملوا الدواء ديال بوبياض القرعة. بالنسبة للدواء الاخوان، هو هذا اللي كتلاحظوا، هذا هو الدواء اللي كنستعملوا، وهذه هي الكارطونه، هذه هي ديال الدواء. هذه القريعه هذه كنديروها في هذه البوطه ديال 120، كنحركو، كنكبو، كنخويو الماء. الطريقة ديال الدواء الاخوان هي هذه. ها انتم، هذه البوطه هذه فيها 16 لتر، كنعمروها بحال هكا. هاد الطريقة ديال العمار ديالها، ها حيت القرعة كتضرب في هاد الجو هذا بزاف. بالنسبة للقرعه كتبغي الحراره، ولكن كما كتلاحظوا في هذا الجو ديال البرد مع هاد الشتا هادي، القرعة كتضرب بزاف بوبياض. يعني بوبياض راه خايب بزاف، خصك ضروري تستعملوا الدواء. ها انتوا بحال هكا، ها على هذا الشكل هذا، بحال هكا، ها الطريقه. حاول دائما تخلط الدواء مزيان، يعني الدواء كون ما تخلط مزيان كيعطيك ما كيبقاش مخلط بحال هكا. بالنسبة للناس اللي كتسولني على القرعه، على ال tonnage ديالها، شحال كتعطي ال tonnage القرعة في الهكتار، راه كتعطي حتى ل 30 طن في الهكتار. القرعة تعطيك حتى ل 30 طن، فهي فيها واحد الارباح اللي هي كثيره، يمكن لك تجني بهذه الزراعة هذه. احنا الاخوان بعد عمرنا هاد البوطه هذه، غنديروا لها الشكل هذا، غنشدو البوطه. عاود ثقيله، والله الا ثقيله، الله يحسن العوان، والله الا ثقيلة. بحال هكا هكا، وكنمشيو كنداويو على هذا الشكل هذا. هاد الطريقة ديال الدواء الاخوان، هاد البومبا هذه ديال جوج، هذه الريال زوينة تيري الدواء. خص البومبا ديال اللي كيكون عندها الراس، هذا راس، هاد الراس واحد، كنمشيو على بحال هكا.